يا زلمة ثالث شاي ما عم يطلع شيء على التلفزيون، شو هالحالة هي؟ ضيق خلال ضيق خلال، يا ريت يجينا حدا شيء نتسلى معه. لك مين انت؟ شيطان. شو جاي تساوي عنا؟ جاي اتسلى معك. شو جاي تسلى معي؟ انا ضايق اخلاقي خلقة. وانا جاي اسلي. تلعب لعبة الكف؟ ايه. يلا انا جاهز، انا الاول. لا انا الاول. لا انا الاول. يلا. اجى دوري. عشرة رجيم، عشرة رجيم. ضحكت عليه، ضحكت عليه. يلا. خلصنا ضب الغرفة وما ضل عنا شيء. انا اقعد شوي. يا زلمة والله صار الوضع بضيق خلاق كثير. يا ريت تجينا هالشيطان نضحك عليه مرة ثانية مثل ما ضحكنا عليه امبارح، نتسلى معه. أهلين، كيفك يا شيطان؟ أهلين، شلونك؟ تمام. شو جاي تسلم معي كمان اليوم؟ إيه. والله اشتقت لك. وأنا. شو رأيك نلعب لعبة الكف نفس امبارح؟ إيه بس أنا الأول. لا أنا الأول. يلا. اجى دوري. عجز صار أجيب. بسم الله الرحمن الرحيم. ضحكت عليه ثاني مرة. هاي يا زلمة ما ضل لا فيسبوك لا شيء سلي ولا شيء، والله شيء بضايق خلال. يا ريت يجينا على الشيطان نضحك عليه ثالث مرة، والله العظيم مشكلة. ايه لك اهلين بالشيطان. اهلين، شلونك؟ شلون صحتك؟ شلون العيال؟ تمام. لك عالذمة بربك بدينك، انت مانك سوري؟ لك يا حاج لو لسه بتسوي الابليس سوري كمان. لك لا يا زلمة بس عم نتسلى ضايق اخلاقنا. يلا شو رايك نلعب لعبة الكف؟ ايه بس انا اول مرة. لا انا. يلا خلص شو انت شيطان ولو؟ يلا شو بتضيع فيك؟ اجى دوري. عشرة رجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك بسم الله. لك ليش ما عم تختفي؟ لانه اسلمت. والله لا عوفك الله. That's what.